السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إن شاء الله كاملين بخير. اليوم كما تشوفوا ال recette متاعنا عملنا كفتة متاع السردينة، نودكم ولا نشهيكم ما شاء الله جات. وقبل ما نبداو نفكركم ونفكر نفسي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله الكلكم تخليوا التعليق بالصلاة على النبي. نبدأ معاكم توا. كما شفتوا عندي بصل، عندي راس هو بصل كبير، والا تنجموا تستعملوا زوز ريوس صغيرة. عندي المعدنوس وعندي السردينه. اول مرحلة كما تشوفوا هكا رحيت البصل، علاش؟ خاطركشي هو يبدا كاسح شوية، donc حطيته هو الاول. اكل العوده اللي في المعدنوس هيكوما نحيوهم ونحطوا البقية زادا نرحيهم، والا اذا كان ما عندكش حط قصهم جيدين على الاخر. توا باش نحط السردينه. كما تشوفوا الكمية هذيا، احنا ماناش عائلة كبيرة، واللي يحب يضاعف الكمية بالطبيعة يضاعف على روحه. حطيت لهم تابل، كركم، ملح، فلفل اكحل، وهريسه فلفل الزينة. اللي يحب يحط هريسه عربي يحط، انا اكتفيت بالمقدار هذاك لانه حار. وعندي الجبن زادا كيف كيف، النوع اللي تحبوا تحطوه حطوا، وعظمه صغيرة باش نلم بيها. نخلطهم الكل مع بعضهم. وكما تشوفوا فيها لهنا مكبوسه، يعني اذا كان جيتكم جارية شوية احطوا يا اما chapelure يا اما فرينه. لهنا حطيت نقلي. شوفوا اذا كان تحبوا بيديكم OK، بيديكم تلبسوا les gants، بمغرفه وفرشيطه، يعني راهو بالطرق الكل تنجموا تعملوا. انا بليت يديا شوية وحطيتها كما تشوفوا هكايا باش تتنحالي فيسع يعني، ولبست les gants باش ما تقعدش ريحه السردينه مقلقتني في يدي. هذا هو، نعملهم الكل بالطريقة هذيك. وكما قلنا رانا نجمو نعملوهم بمغرفه او فرشيطه ونحطوهم مباشرة، يجيونا ovales شوية هما على شكل الملعقه، لكن انا نفضل بيدي خير. ونكملهم الكلهم، نخليهم على نار متوسطه. مانيش باش نكمل الكعبات الكل، juste باش نعمل شوية، والبقية بقية الكمية ان شاء الله نكملها وحدي. كما تشوفوا النار متوسطه، نخليوها باش تطيب من برا وتطيب من داخل، ما تقعدش من داخل يعني نيه. واذا وصلتوا معايا لهنا ما تنساوش ال like وال partage والضغط على الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا بالجميع في قناة أم سيرين للحلويات والطبخ. مستحقة تشجيعاتكم أكيد باش نجموا نواصلوا، ومرحبا. كما تشوفوا توا هاني باش نقلبها على الجهة. ال couleur بالطبيعة اللي تختاروه انتوما، فما اللي يحب اقل، فما اللي يحبها غامقة، فما اللي يحب مبشمتة، كل واحد وشنو اللي يحب. شوفوا ما شاء الله اللون مغري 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 ما شاء الله. ونخرج اللي طابو ونقلب اللي حطيتهم جدد ونكمل البقية ان شاء الله. عملت معاهم شوية صوص. اللي يحب يعمل معاهم فريت وفلفل. هذا فطور متاع شخصين. شوفوا ما شاء الله، الله يبارك. وما بقى لي كان باش نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله، وإلى اللقاء، دمتم بخير.